السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنتكلم عن عشبة جديدة، هي عشبة القرنفل. هناك العديد من الفوائد الصحية التي تعود على الجسم من مضغ القرنفل على الريق، حيث أنه غني بالعديد من العناصر الهامة، ويعد القرنفل من أكثر التوابل المهمة في العالم، كما يساعد في تعزيز الهضم الجيد وتحسين امتصاص العناصر الغذائية بالجسم، وقد يساعد على منع الحموضة، وله تأثير طارد للغازات. وللحصول على فوائد القرنفل ينصح بمضغ حبة أو حبتين على الريق، يعطي انتعاشا جيدا ورائحة للفم جميلة. كما أن القرنفل له خصائص مضادة للبكتيريا، ويساعد أيضا في تخفيف آلام الأسنان، كما يساعد أيضا في تعزيز صحة الجهاز المناعي، وذلك لأنه يزيد من كمية خلايا الدم البيضاء، وبالتالي بيحسن القدرة على محاربة الالتهابات. كما يساعد أيضا في تقليل الشعور بالجوع، وذلك لاحتوائه على نسبة كبيرة من الألياف، حيث أن معلقة صغيرة توفر الكثير من الألياف، وبالتالي فإن تناول القرنفل على الريق أو بين الوجبات يمكن أن يقلل من الشهية، ويساعد أيضا في فقد الوزن الزائد. كما أنه يساعد في الحفاظ على مستوى السكر في الدم، لأنه يحتوي على مادة المنجنيز وهو معدن، ويمكن أيضا أن يساعد في تنظيم مستوى السكر في الدم. كما أنه له فوائد كبيرة جدا للجهاز التنفسي، حيث يعالج الكثير من أمراض السعال والرشح والربو، فهو يهدي ويسكن الشعب الهوائية. ومن الوصفات التي تعتبر أكثر إفادة للصدر هو وضع 6 أعواد من القرنفل في نص كوب من الماء، وتركه لمدة 24 ساعة، ويشرب هذا المنقوع عند استيقاظه من النوم على الريق ولمدة أسبوعين. كما أن القرنفل ينقي الدم وينشط الدورة الدموية، ويقلل زيت القرنفل من الإصابة بالسرطانات. والسلام عليكم ورحمة الله.